عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من التوتوريال بتاعنا لارافيل 5.5. دونك في الفيديو قبل ثم فيديو من الفيديوهات وريتكم كيفاش تعمل الابلود بتاع الفيشي افيك توت سيكوريتي. دونك المرة هذه مش هوريكم كيفاش تعمل شو الفايل هذاك باي اي دي، والا اوترومون دي كيفاش تعمل فورس زون لود. دونك كيفاش مش تعمل فورساج دو تيليشارجمون لوتيليزاتور هذاك باش لو طون انه مثال وكاو هو هابط فيروس ولا حاجه، دونك يحب ياكسيدي للفيروس هذاك مثال باليو ار ال، دونك يفورس لو تيليشارجمون. با كيفاش من الاول الدوكيمون هذاك هو خلي نراو نحب على الفيديو ولا بيتو الدوكيمون هذاك كيما في الكا هذه. دونك انا نحب مثال هذا رابور دو بي اف او كيما تشوفوا هكا. دونك في اليو ار ال قال لي فيشي 48. دونك عطاني الاي دي بتاعي باش نمشي نعمل ريكيبيراسيون الاي دي لهنا، نعمل فايند نلوج على الدوكيمون هذاك بالاي دي بتاعو ونمشي بعد ما نلقى الدوكيمون هذاك نمشي نشوف النوم بتاعو. هنا عملت جيست كاست للنوم باش وكاو ثم هكا ثم دي كاركتير ولا حكايه دي كاركتير سبيسيو ولا حاجه، دونك ليفيت تو تيب دانجكسيون. دونك في الكا الثاني هذي زيد عندنا ستورج باث بتاعنا كيما عملنا ديفينيسيون قبل في الكونفيغ في الفايل ستورج كيما نشوفوا هكا في الفايل سيستم كيما شفنا قبل عملنا هكا اب بابليك فيشي. دونك كيما شوفوا هنا زاد اب بابليك فيشي وبها هما تحت الكل تحت ستورج اللي هو موجود لهنا. دونك كيما تشوفوا هكا من بعد تشوف تعمل تيست اسكو النوع هذاك فيد ولا ينجم، خاطر هو با في اليو ار ال ولا بليتو في الفيشي هذاك ما عنديش ان نون ولا في الباث هذاك ديجا نيكزيست با ولا ثم مثال الفيشي الدوسي هذا فيشي دونك لي سيبريمي دونك فايل نيكزيست با مش راجع لي هذه فولت. دونك مش نعمل فورس داونلود نقولوا راه الفايل هذاك does not exist. والكا كونترير جيست مش نعمل ديفينيسيون للهيدر بتاع الفيشي هذاك تيشارجي، نعطيه الانكودينغ بتاعو الكونتنت تايب بتاعو كل شيء معناها ديسكريبشن كل شيء، ومن بعد يداونلوديه. دونك في الكا الثاني نوريكم كيفاش زاد تعمل الديليت بتاع الدوكيمون بارايدي كالعادة. نعمل ريشيرش على الدوكيمون هذاك من بعد ديليت باهي. في الكاب تاع ديليت هذه جست مش يفسخنا من الباز، احنا نحبو نفسخو زاد الفيشي هذيك باش ما يبقاش معبينا السيرفر. دونك لازم نعمل ستورج ديسك، اسم الديسك بتاعي اللي هو عملت الكونفيغوراسيون بتاعو لهنا فيشي، ومن بعد ديليت اسم الفيشي هذيك ريديريكت باك ولا تعمل ريديريكت تو سام روتس دونك الروت اللي تحب عليها. دونك هكا كملت الفيديو. دونك الكود هذا هي فونكسيونيل ديجا اللي هو جبته لكم من السيت بتاعي اللي هو ان ريزو سوسيال بور لي ستوديون لي زونسينيون. دونك كيما تشوفوا عمل فورس داونلود هنا كيف نزيد نجرب واحده اخرى يخليك حتى في كان تشوفوا في الياريل كان ثبت في الياريل. دونك تلقى ما تلقاش الباث كيما هكا، دونك تلقى جيست فيشي سلاش الاي دي. دونك حتى الهاكر في الكا هذه ما ينجمش يعرف اسكو اللي انا الفيروس بتاعو اسكو لي ابلودي ولا لا، حتى كان كاو مثل هابط فيروس اون بو با لو كونترولي. دونك ماشي فورسيلو داونلود، دونك ماشي منجمش يقراه ولا يتيليشارجي الفيروس هذاك اكسيتيرا. دونك ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش اللي مازال ما عملش سبسكرايب يعمل سبسكرايب، يعمل لايك شير، وان شاء الله في لي فيديو جاي نوريكم حاجات ما اهم بليز افونسي concernant la sécurisation de votre application Laravel, concernant le déploiement de votre application, et see you inshallah in next videos. Donc bye bye.